تو پھر انہوں پورے قرآن دا ترجمہ بھی آندا ہوئے کیوں جی پھر انہوں پورے قرآن دے سیغے بھی آندے ہوئے الحمد تو شروع آندا ہے نا الحمد حمد یحمد حمدا فهو حامد وحمد یحمد حمدا فذاک محمود لم یحمد لم یحمد لا یحمد لا یحمد لن یحمد لن یحمد لا یحمدن لا یحمدن لا یحمدن لا یحمدن الامر من یحمد لتحمد لیحمد لیحمد والنهی عن لا تحمد لا تحمد لا یحمد لا یحمد الظرف منه محمد محمدان محامد ومحمد والآلة منه محمد محمدان محامد ومحمد محمدة محمدتان محامد ومحمدة محماد محمدان محامد محمد ومحمدة افعل التفضيل المذكر منه احمد واحمدان احمدون حامد وحامد والمؤنث منه حمدا حمديان حمديات حمد وحميدا وفعل التعجب منه ما احمده واحمد بي وحمد يا حمدت توجہ الحمد تو لے کے تے والناس تک میں نے پورے قرآن دے انجے سی گیا آنے آخری کل اعوذ برب الناس ہے نا قال يقول قولا فهو قائل وقيل يقال قولا فذاك مقول لم يقل لم يقل لا يقول لا يقال لن يقول لن يقال الامر من كل تقل يقل يقل والنهي عن لا تقل لا تقل لا يقل لا يقل الظرف منه مقال مقالان مقابل ومكيل والآلة منه مقول مقولان مقابل ومكيل مقولة مقولتان مقابل ومكيلة مقوال مقوالان مقابل مكيل ومكيلة افعل التفضيل المذكر منه اقول اقولان اقولون قابل وقيل والمؤنث منه قولا قوليان قوليات قول وقويلا وفعل التعجب منه ما اقوله واقبل به وقبل يقبلت